ان شاء الله النهارده هنعمل رز بلبن واخد وش فرن بلون ذهبي وقوام كريمي ناعم وعلى طريقتي. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. عندي نص كوبايه من الرز المغسول، هضيف عليه كوبايه من اللبن وكوبايه من الميه. كوبايه اللبن انا واخداها من باقي لتر الحليب او اللبن اللي هستخدمه. هرفعهم على النار. انا بحب اسوي الرز في لبن وميه مش ميه بس، اول ما يبدا يستوي معايا بنزل بباقي لتر اللبن او الحليب. بضيف عليه نص كوباية من السكر، عايزة تزودي تقللي حسب رغبتك، معلقة صغيرة فانيليا. بقلبهم كويس واوطي النار واسيبهم يستووا مع بعض. هكون مجهزة معلقتين كبار هرميين من النشا على نص كوباية من اللبن أو الحليب، بدوبهم كويس. وأول ما الرز يبدأ يستوي بنزل بالخليط النشا، وأول ما بتظهر معايا فقاعات بالشكل ده بعرف إن النشا كده معايا استوى. هكون مجهزة البرامات وانزل الرز. طبعا شايفين قوامه، ولا هو خفيف ولا هو تقيل. وقبل ما يخش الفرن بضيف معلقة قشطة صغيرة على كل طاجن، بتديها طعم حلو قوي. دي قشطة وش اللبن. هكون جايبة صينية واحط فيها الطواجن. شايفين بقى القشطة بدأت ان هي تسيح، هدخلها على طول الفرن تحت الشواية لغاية ما تديني اللون الذهبي الحلو ده. بسيبها تبرد خالص وادخلها التلاجة تسقع. بزينها بشوية من جوز الهند والمكسرات، او لو انتي حباها سادة بالشكل ده. لو عجبكم الفيديو متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وسيبولي تعليق حلو علشان يوصل لكم كل جديد. سهلة وبسيطة وبالهنا والشفا.